السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا. هذا النور الذي سنتكلم عنه في هذه الحلقة رأى رؤيا قبل أن يسلم. رأى أنه كان على شفير النار، وكان ينظر إلى النار ويرى سعتها، ويرى النار يعني منظر رهيب مفزع، ويرى أباه يدفعه إلى النار ليسقط فيها، وقبل أن يسقط النبي محمد صلى الله عليه وسلم يسحبه من إزاره من جنبه حتى لا يقع. فقام فزعا خائفا، فرأى مين؟ رأى أبو بكر الصديق، فأخبر أبو بكر عن هذه الرؤيا، فقال له أبو بكر، قال: إن الله أراد بك خيرا، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتبعه، وإنك ستتبعه حتى لا تقع في النار، وإن أبوك واقع فيها. فذهب هذا الصحابي إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقال له: بماذا تدعو؟ فقال: أدعو لعبادة الله وحده لا شريك له، وأني رسول الله، وأدعو إلى أن تترك عبادة الحجر الذي لا يضر ولا ينفع ولا يسمع ولا يرى ولا يدري من عبد ممن لم يعبد. فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. فسر النبي محمد صلى الله عليه وسلم بإسلامه. الله سبحانه وتعالى يسر له طريقة التوبة، الله سبحانه وتعالى وفقه لذلك بأن رأى هذه الرؤيا. كم مرة مرت في حياتنا أسباب لكي نتوب إلى الله سبحانه وتعالى، لكي نرجع إلى الله سبحانه وتعالى. أتت علينا هذه الأسباب. السؤال: هل استغلينا ذلك ورجعنا إلى الله سبحانه وتعالى وتبنا إلى الله سبحانه وتعالى ولا لا؟ قد يكون محاضرة، قد يكون كلمة، قد تكون نصيحة رأينا يعني مرت علينا، فهل استغللناها ولا لا؟ هو استغل وتاب وأسلم ودخل في الإسلام. ماذا حدث؟ طبعا هو كان خامس من أسلم، من أوائل من أسلم. أبوه علم عنه، علم أنه أسلم، هو طبعا يعرف أبوه، فتخفى، ذهب إلى نواحي مكة عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتعلم الدين ويعبد الله سبحانه وتعالى. فقام أبوه بإرسال إخوانه اللي هو أولاده، إخوان هذا الصحابي، ليأتوا به. فأتوا به إلى أبيه، فقال له أبوه: هل اتبعت دين محمد؟ قال: نعم. فقام أبوه بسبه وضربه، كانت عنده مقرعة، ضربه على رأسه حتى انكسرت على رأسه، وقال له: اترك دين محمد، ويقول: لن أترك دين محمد. فقام أبوه وقال: لن تطعم طعاما. فقال: الله سبحانه وتعالى يرزقني. فجعله أبوه جائعا عاطشا حتى مرت عليه 3 أيام، 3 أيام في حر مكة لم يذق قطرة ماء. حبسه أبوه وقال لأولاده اللي هم أخوانه، قال لهم: إن أحد منكم كلمه فسيجازى بمثل ما جوزي به. بعد 3 أيام هذه جاءت فرصة وهرب إلى نواحي مكة عند النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تخفى هنالك وبقي هنالك هربا من أبيه. من هذا؟ هو خالد بن سعيد القرشي الأموي، يكنى بأبي سعيد. خاف وهرب بدينه، ترك أهله من أجل الله سبحانه وتعالى. اضطر أنه يختار بين أهله وبين دينه، فاختار أهله، فاختار دينه أقصد وليس أهله، واختار الله واختار نبيه. جاءت الهجرة الثانية إلى الحبشة، فكان أول من هاجر إليها، هاجر مع زوجته وبقي هنالك أكثر من 10 سنين، رزق فيها بابن اللي هو سعيد، ورزق فيها بابنه أيضا. تخيل الشخص يترك أهله وماله ويترك المدينة الذي عاش فيها وولد فيها، يترك كل شيء ويبقى أكثر من 10 سنين في غربة فقط لأنه عبد الله سبحانه وتعالى. رجع بعد ذلك، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم كان في خيبر، رجع مع جعفر بن أبي طالب،
فأسهم لهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم سهما، أي كأنهم شاركوا معه. شوف الرجل الذي يريد رضا الله سبحانه وتعالى، قال يا رسول الله لم نشهد بدرا، معركة بدر ذهبت وهم هنالك، هو لو كان موجود كان حضر، يريد الخير يريد الأجر. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم يرضيكم أن تكونوا لكم هجرتين؟ فقال نعم. قال فذلك لكم، ذلك لكم. هو أول من كتب بسم الله الرحمن الرحيم من أهل مكة. قالوا أن أول من كتب بسم الله الرحمن الرحيم في كتاب هو سليمان عليه السلام، وأول من كتب في مكة هو خالد بن سعيد. له قصص، له عبر، نكمل معها بعد قليل. نكمل مع خالد بن سعيد. خالد بن سعيد كان لديه خاتم، فأخبره النبي محمد صلى الله عليه وسلم أرني هذا الخاتم. كان خاتم من حديد، فرآه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسأله ما نقشه؟ قال نقشه محمد رسول الله. فأخذه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأصبح يلبسه. خالد بن سعيد شارك في غزوات عدة، شارك في حنين وتبوك والطائف وفتح مكة، وشهد عمرة القضاء مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وكان هو من الذين كاتبوا أهل الطائف كما أمره النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأصلح بين النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبين أهل الطائف. وشارك في غزو في فتح مكة كما قلنا. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما فتح مكة أرسل سرايا للناس الذين لم يسلموا، ومنهم سرية خالد بن سعيد 300 شخص أرسلهم إلى عرينة. الشخص لما يكون مجتهد يريد مرضاة الله سبحانه وتعالى يشارك في أعمال الخير كلها، تجده في كل موضع وفي كل مكان. النبي محمد صلى الله عليه وسلم أرسل خالد بن سعيد إلى اليمن على صدقات اليمن وأن يكون واليا عليها، وقال له إذا مررت بالعرب من سمعت فيهم الأذان فاتركهم، ومن لم تسمع فيهم الأذان فادعهم إلى الإسلام، ومن لم يجبك فجاهده في سبيل الله. فذهب وأصبح واليا هناك بأمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى توفي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ثم رجع إلى المدينة وشارك بعدها في الغزوات، باع نفسه لله، يريد مرضاة الله سبحانه وتعالى، يريد جنة عرضها السماوات والأرض، يريد الشهادة في سبيل الله. ومن المعارك التي شارك فيها أجنادين ومرج الصفر. وفي هذا قصة عجيبة. أم الحكيم بنت الحارث كانت متزوجة من عكرمة بن أبي جهل، وتوفي واستشهد في معركة أجنادين، فانتهت عدتها. بعدما انتهت العدة خطبها خالد بن سعيد، ثم تزوجها ب400 دينار، المهر 400 دينار، وأراد أن يدخل بها. وكانت ليلة معركة مرج الصفر ضد الروم في الشام، أيام فتح الشام، وبهذه المعارك وبهذه الجيوش فتحت الشام ودخلوا في الإسلام. فقالت له ألا تؤجل ذلك حتى تنفض هذا الجموع وحتى تنتهي هذه المعركة؟ فقال إني ظننت أني سأصاب في هذه المعركة، أظن أن هذه أيام الأخيرة، متيقن وجازم أني سأستشهد، أني سألاقي الله سبحانه وتعالى. فقالت حسنا. وبالفعل دخل عليها، وفي الصباح التالي اليوم التالي أولم وجمع الصحابة فأكلوا، وبعدما انتهوا من الطعام بدأت المعركة. يعني هذا أول يوم بعد الزواج، أول يوم بعد الزواج بدأت المعركة، جهاد في سبيل الله. هذا هو شهر العسل الذي قضاه. هم فين وإحنا فين؟ أنا ما أقول الواحد لما يتزوج يفعل مثل ما فعل، لكن أقل شيء الواحد المطلوب عليه إنه يرضي الله سبحانه وتعالى في كل أحواله، يرضي الله سبحانه وتعالى في جميع أفعاله، نحسن نوايانا. حتى لو الواحد يذهب إلى سياحة، الواحد يحسن نيته، يحسن نيته، وبذلك يأخذ أجرا عظيما، ويبتعد عن الحرام، ويبقى أقل شيء في الحلال. لو كلنا فعلنا ذلك لكان وضعنا أفضل بكثير. وأيضا كم عدد السياح
السياح العرب، السياح المسلمون بالملايين يذهبون إلى كل أنحاء العالم. لو كل واحد كان عنده هم، سواء ذهب سياحة في شهر عسل أو سياحة بشكل عام، لو كل واحد حط هم إني أدعو إلى الله سبحانه وتعالى وأنا أتمشى، والله شفت شخص غير مسلم أبتسم له وأقول له كلمتين عن الإسلام، أعطيه كتيب، أعطيه نصيحة، أعطيه أي حاجة تدل على الإسلام. لو كلنا فعلنا ذلك، لو كلنا كان همنا نصرة هذا الدين، لتغيرت الكرة الأرضية بشكل كبير، لأن الناس يقتنعون بهذا الدين، لأنه الدين الحق، مجرد يحتاج تسويق، يحتاج من يوصله إلى الغير. فبدأت المعركة ودخل خالد إلى المعركة بكل قوة، وقاتل قتالا شديدا حتى قتل وحتى استشهد كما توقع. أحسن الظن بربه، فالله سبحانه وتعالى لم يخيب ظنه. أم الحكيم زوجته ماذا فعلت؟ ملاحظين أنه هذا أول يوم بعد الزواج، ماذا فعلت؟ أخذت عمود الخيمة، عمود الخيمة التي تزوج عليها فيه، عمود الخيمة أخذته وأخذت تقاتل في المشركين. قالوا أنها قتلت 4 أو 7 من المشركين بهذا العمود، ثم رجعت من غير أن تصاب بأي أذى. ما هذا الثبات؟ ما هذه النصرة العظيمة لهذا الدين؟ هكذا كان حالهم. العبرة خلونا نحاسب أنفسنا وكيف وضعنا في نصرة هذا الدين، ثم بالفعل بعدها نبدأ ننصر الدين بما نستطيع، بالكلمة، بالمقال، بالكتابة، بأي شيء نخدم هذا الدين ونكون ناصرين لهذا الدين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.